السلام عليكم شباب. ان شاء الله هنشتغل النهارده مع بعض section separation of amino acid by paper chromatography and TLC. هنفصل المطلوب مننا عندي ميكشر من الامينو اسيد، والمفروض ان انا اعرف الميكشر ده فيه اي نوع من الامينو اسيد. فالتكنيك اللي احنا هنستخدمه هو البيبر كروماتوجرافي والتي ال سي. اللي انا هستخدمه ادي البيبر اللي انا هفصل عليها، عباره عن فلتر بيبر حاصل عليها ادزوربشن لجزيئات الميه اللي هتمثل عندي الستيشنري فيز، وبعد كده هبدا احطها في الموبايل فيز بعد ما اعمل سبوتنج للامينو اسيد عليها وهفصل عليها الامينو اسيد. ودي التي ال سي اللي احنا هنفصل عليها. احنا قلنا في الفيديو ان احنا بنحضرها، بجيب جلاس سلايد واصب عليها السيليكا. احنا هنا جايبينها جاهزه، عباره عن الالومنيوم طبعا الالومنيوم، ومصبوب عليها الستيشن فيز اللي هيتفصل عليها الامينو اسيد. عندي الستاندرد امينو اسيد، عندي الالانين، وعندي امينو اسيد فالين وايزوليوسين، والميكشر اللي انا المفروض اعرف هو فيه اي انواع من الامينو اسيد. قبل ما نعمل او ابدا في اي شغل المفروض ابقى لابس الجلافز، لان زي ما قلنا في الفيديو ان الامينو اسيد اللي في ايدي لو لمست الفلتر بيبر هتنزل على الفلتر بيبر، وبالتالي انا هفصل الستاندرد امينو اسيد والميكشر ومعاهم الامينو اسيد اللي نزلت من ايدي، فبالتالي الشغل بتاعي هيبقى مش مظبوط. فبعد ما البس الجلافز هبدا ان انا اصب الموبايل فيز. الموبايل فيز عندي عباره عن بيوتانول وجليشيال استيك اسيد وميه بنسبه 12 ل 3 ل 5. هبدأ أحط كمية بسيطة جدا من الموبايل فيز في بيكر بحيث تغطي السيرفس بتاع البيكر. حوالي تقريبا 5 مللي هيبقوا كافيين. ووضحنا بردك في الفيديو ليه ما ينفعش استخدم كمية كبيرة، عشان الستارت لاين بتاعي ما يبقاش الموبايل فيز واصلة. بس كمية اهي بسيطة يا دوبك غطت بس السيرفس بتاع البيكر من تحت. هبدأ إن أنا أغطيها بحيث على ما انا اخلص سبوتنج للامينو اسيد يكون البيكر كله الهواء بتاعه اتشبع بالموبايل فيز، لان ده بيديني سيباريشن افضل. بعد كده دي البيبر زي ما انتم شايفين، عملنا الستارت لاين مثلا تقريبا حوالي فوق 1 سم من النهايه بتاعه البيبر. رسمنا الستارت لاين بتاعي وكتبت عليه بالقلم الرصاص بخط خفيف الاسماء او اوائل اول حرف من كل اسم لاي امينو اسيد. هبدا اعمل سبوتنج. طبعا دي الكباري تيوب اللي انا هبدا اعمل بها سبوتنج على البيبر. ازاي بنجهزها هنقول لكم دلوقتي. دي يا جماعه الكباري تيوب اللي انا هستخدمها في الفصل. بجهزها ازاي؟ بجيب اللعبه عندي وبمسكها من الطرفين وابدا احطها في اللعب واسحب من ناحيتين، بيتفصل معايا ويبقى الطرف بتاعها مدبب. هي طبعا دلوقتي ما زدتهاش بس سنه بسيطه من قدام خلاص. وابدا اختبرها اشوف هل هي هتعمل لي سبوت صغيره ولا سبوت كبيره. لو عملت لي سبوت كبيره ده مش هينفع ان انا استخدمها في الفصل، هبدا اعمل واحده غيرها. لو سبوت صغيره تمام هبدا اشتغل بيها. خلاص يا جماعه، بعد ما جهزت كل حاجتي هبدا ان انا اعمل سبوتنج للامينو اسيد. هدخل الكبير تيوب جوه الاجنيشن او جوه التيوب اللي فيها الامينو اسيد الاولاني اللي هو الانين، وهبدا اعمل سبوت مكان ما انا محدد. يا دوبك بس بلمس الفلتر بيبر بتنزل من المحلول على السبوت. هبدأ برضك احطها على التي ال سي مكان بتاع الالانين. هعمل سبوتنج للامينو اسيد التاني اللي هو الفالين في مكانه، وبرضك على السيليكا. بعد كده هعمل سبوتنج للامينو اسيد ايزوليوسين اللي هو الستاندرد التالت بتاعي، برضك على البيبر وعلى السيليكا. واخر حاجه هعمل سبوتنج للميكشر بتاعي. دلوقتي بقى خلاص يا جماعه، بعد ما عملت سبوتنج لكل الامينو اسيد
هسيب البيبر والتي ال سي يجفوا بس في الهواء، وبعد كده ابدا احطهم في الموبايل فيز لغايه ما يوصلوا للاند لاين بتاعي. خلاص يا جماعه، دلوقتي بعد ما جفوا هبدا اخد التي ال سي هي والبيبر واوقفهم في البيكر اللي انا حاطط فيه الموبايل فيز. هنزلها بالراحه بحيث تقف. لو كده يا جماعه ركزنا مع بعض، وهبدأ بعد كده أحط البيبر برضك بالراحة، بنزلها بحيث تبقى واقفة مستقيمة. ولو فيها الورقة متنية معايا برضك بفردها قبل ما أحطها. هي دلوقتي الموبايل فيز ماهيش واصلة للستارت لاين، كده أنا شغال مظبوط. لو كانت واصلة للستارت لاين زي ما قلنا هتبدأ إن هي تدوب لي الأمينو أسيد، وبدل ما تعملها سيبريشن هتدوب وتنزل تحت في الموبايل فيز. هبدأ أغطي تاني البيكر وأسيبها لغاية ما يحصل ماجريشن للموبايل فيز على التي ال سي وعلى البيبر، وأول ما يوصل للإند لاين هبدأ أشيل الورقة وأكمل خطواتي بعد كده. خلاص يا جماعة اهوت ده البيكر، وبعد ما سيبناهم وقت زي ما انتم شايفين بدأ الموبايل فيز تتحرك على الفلتر بيبر، وصلت اهي لغاية هنا. وبرضك في نفس الوقت السيليكا برضك واضح على أكتر اهي، الموبايل فيز وصلت لغاية هنا. فدلوقتي الماجريشن تمام حتى على استقامة واحدة، فكده أنا متأكد إن الشغل بتاعي ماشي تمام. خلاص يا جماعة، دلوقتي الموبايل فيز وصلت لغاية الاند لاين بتاعت الفلتر بيبر، ولكن لسه على السيليكا لسه ما وصلتش للاند لاين. طبعا ده لأن السيليكا دي موبايل ستيشنري فيز مختلفة عن الستيشنري فيز بتاعت الفلتر بيبر، وبالتالي حركة الموبايل فيز عليهم هتكون مختلفة. هنبدأ نفتح على البيكر بالراحة عشان ما نوقعش البيبر. وهبدأ أطلع الفلتر بيبر بتاعتي وأحطها في الفرن لغاية ما تجف. خلاص يا جماعة، ادي واضح ان هي وصلت لغاية الاند لاين عندي. اما لو جينا نبص على الموبايل فيز في السيليكا، هي يا جماعة لسه ما وصلتش لغاية الاند لاين، او اول ما توصل الاند لاين هنبدأ احنا هي كمان ندخلها للفرن. هنبدأ يا جماعة خلاص ندخل الفلتر بيبر بتاعتنا جوه الفرن لغاية. خلاص يا جماعة، دي البيبر بعد ما جفت في الفرن. هنبدأ ان احنا دلوقتي وصلنا لخطوة اللوكيشن ريجنت. احنا لغاية دلوقتي مش شايفين اي حاجة. هنبدأ نضيف الانهيدرين اللي هيتفاعل مع الامينو اسيد اللي موجودة على البيبر ويدينا اللون اللي احنا هنشوفه، سواء كان فايلوت في الامينو اسيد، ما عدا طبعا زي ما في الفيديو مشروح ان البورين وهيدروكسيبورين بيدونا اللون الاصفر. هبدأ ان انا اضيف عليه اللوكيشن ريجنت بحيث يغطي من الستارت لغاية الاند. خلاص كده احطها في الفرن لغاية ما تجف والرياكشن بتاعي يتم. خلاص يا جماعة، التي بي سي هي كمان وصلت لغاية الاند لاين. هبدأ اطلعها واحطها هي كمان تجف في الفرن. خلاص كده يا جماعة، بعد ما ضفت اللوكيشن ريجنت على الموبايل فيز وعلى السيليكال جل وعلى البيبر، سبتهم في الفرن عشان يتم الرياكشن ما بين الانهيدرين وبين الامينو اسيد. وده شكل الورق بعد ما طلع لنا من الفرن. هبدأ دلوقتي زي ما انتم شايفين الميكشر عندي فاصل تو سبوت، وهنا بردك في البيبر فاصل تو سبوت. هبدأ أقارن كل نقطة من الميكشر مع الستاندرات بتاعتي، وأحسب الار اف لكل سبوت موجود على الفلتر بيبر. والار اف للميكشر مثلا الفيرست سبوت هتساوي مثلا وليكن اي ستاندرد فيهم، يبقى هو ده الامينو اسيد الموجوده في الميكشر بتاعي. خلاص يا جماعه، هي اصلا يعني ممكن ما نحتاجش نحسب الار اف، هي مجرد النظر. ادي اول سبوت في الميكشر واقفه قبل الامينو اسيد الانين، يبقى انا عندي اول سبوت اول امينو اسيد موجود في الميكشر هو الالانين امينو اسيد. تاني سبوت اللي هي دي واقفه قبل مين؟ واقفه قبل الامينو اسيد فالين. يبقى الميكشر بتاعي عباره عن الانين وواي فالين. وزي التاكيد هنبدا نحسب الار اف بردك للسبوتس. ازاي بنحسب الار اف؟ احنا عندنا زي ما قلنا في الفيديو ان الار اف عباره عن مسافه من الستارت لاين للاند لاين، اللي هي المسافه اللي السولفنت بتاعي مشيها. ادي مثلا ادي هنا اهو، ادي من الستارت لغايه الاند لاين حوالي بالظبط 4.5 مللي، يبقى ده المسافه اللي السولفنت مشيها. بعد كده ببدا اعمل بالقلم الرصاص احدد الدايره بتاعتي او احدد السبوت بتاعتي.
واقيس من السنتر بتاع كل سبوت لغاية الستارت لاين. خلاص يا جماعة، دلوقتي احنا هنحسب مع بعض ال RF لكل سبوت ظهرت عندي على ال TLC. قانون ال RF بيساوي ال distance traveled by amino acid على ال distance traveled by mobile phase. زي ما قلنا الامينو اسيد بعمل دايرة واخد مسافة من السنتر بتاع الدايرة لغاية الستارت لاين، والديستانس بتاعة الموبايل فيز اللي هي المسافة من الستارت لاين لغاية الاند لاين. بالنسبة للأنين كنا قسناها عبارة المسافة ما بين الأنين لغاية الستارت لاين كانت 1.1 على 4.5 اللي هي المسافة من الستارت للإند، طلع 24%. والفالين 1.8 على 4.5 طلع 4. الأيزوليوسين طلع ال RF بتاعته 55%. جينا بقى قسنا الموبايل أو ال RF بتاعت التو سبوتس. أول سبوت كانت ادتنا ال RF بتاعتها 24%، وتاني سبوت ادتنا 4 زي ما احنا شايفين دلوقتي. يبقى بما ان اول سبوت ال RF بتاعتها هي 24% زيها زي الالانين، يبقى هي عبارة او اول كومبوننت عندي في الميكشر هو الالانين. تاني سبوت ال RF بتاعتها اللي هي 4 زيها زي ال RF بتاعت الفالين، يبقى تاني كومبوننت عندي في الميكشر هو الفالين. وبما ان مفيش اي سبوتس تاني يبقى هو الميكشر بتاعي عبارة عن 2 امينو اسيد اللي هم الالانين والفالين امينو اسيد. اخر حاجه بس هنوضحها ان زي ما انتم شايفين كل قيم ال RF عندي بتاعتي بتتراوح من 0 لغايه 1 زي ما هو مشروح في الفيديو، على حسب مدى ارتباط الامينو اسيد بين موبايل فيز والسينر فيز بتكون ال RF بتاعته. ده كان يا جماعه السكشن بتاع النهارده، شكرا.